أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. فإن تولوا فقل حسبي
بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم بسم الله الرحمن الرحيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم عزيز عليه حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله سبحان الله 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 سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله فإن تولوا فقل حسبي سبحان الله سبحان الله الله أكبر فإن
فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يجدون فضلا من الله الله ما شاء الله سبحان الله سبحان الله والله عليم حكيم سبحان الله سبحان الله والله عليم حكيم سبحان الله مرحبا واعلموا أن فيكم رسول الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ولكن الله حبب إليكم الإيمان الله سبحان الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم الله ما شاء الله مرحبا حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله سبحان الله عظمت قرآن ما شاء الله ما شاء الله والله عليم حكيم سبحان الله ما شاء الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى سبحان الله والضحى والليل
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. صدقت سبحان الله مرحبا سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى الله الله ووجدك عائلا فأغنى. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. مرحبا ما شاء الله سبحان الله. صدقت ما شاء الله. ألم يجدك يتيما فآوى الله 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 الله. ووجدك ضالا فهدى الله ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. أما بنعمة ربك فحدث. وأما بنعمة ربك فحدث. لا إله إلا الله والله ولله الحمد. بسم
سبحان الله سبحان الله سبحان الله ما شاء الله. فصل لربك سبحان الله. إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما
واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما
إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا صدق الله العظيم